السلام عليكم، مرحبا بكم على القناة. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديد. هاد الخطرة حنحوس بكم في مونريال، mais هاد الخطرة حنشوفوا ريحة البلاد، ريحة الجزائر من مونريال. كانت فرحة كبيرة كي رحت لهذاك المكان، درت لكم تغطية صغيرة في هذاك المعرض اللي دارو. على بالكم بلي مؤخرا المطبخ الجزائري خدا المرتبة 16 عالميا والأولى بين العرب. Imaginez la gastronomie algérienne دات المرتبة الأولى بين العرب من la variété تاعو والبنة ديالو. المهم هذا c'est fierté لينا. المهم رحت المعرض تاع la gastronomie algérienne والذي صادف مع يناير، donc داروه le 14 جانفي، داروا هذاك المعرض هذاك. حقيقة يعني باش دخلت درنا واحد la file حوالي 41 دقيقة باش دخلنا. وهذاك المعرض كان organisé par Épilis. هذا Épilis هذا اكبر محل جزائري في مونريال، c'est un grand supermarché، ما عندوش بزاف ملي حل غير هذا العام، mais فيه كل tout ce qui est produit algérien، 100% algérien. Mais تصيبوا كلش فيه boulangerie لداخل، فيه ال boucher ديال الداخل، وكامل les fruits légumes جايين من الجزائر. المهم انايا كي دخلت لتما كان واحد يعني غاشي كبير، وكانوا يقولونا دوروا دوره وكي تكملوا غاولوا خرجوا، parce que كانوا يدخلوا سما la quantité de personnes اللي تخرج، شحال العباد اللي يخرجوا يدخلوا عباد اخرين، زعما 10 يخرجوا 10 يدخلوا. كانوا يديروا خاطش y avait beaucoup beaucoup de monde vraiment، والبرد والثلج برا ما يقدروش الناس يستناو بزاف. Donc دخلت انا درت غير دوره خفيفة، غير دوره خفيفة وخرجت. اذا رحت شفت يعني المطبخ الجزائري تاعنا غني ومعروف تاني بالحلويات المتنوعة المزينه، مشبحين كامل، واكيد تاني بنينه بنينه. من جهة اخرى كاين الطواجن العجاجن من الشرق للغرب ومن الشمال الى الجنوب، كانوا كامل حاضرين. المطبخ الجزائري ثري تاني بالشوربه ولا الحريره ولا الجاري كما يقولوا، الشخشوخه البسكريه ما نساوهاش، والتريده والسفه، طاجين زيتون كانوا، والمتون تاني كانوا حاضرين لتماك بقوة، وأطباق متنوعة تاني من الكسكس. كان كسكس من كل أنواع ديالو، كان كل الأنواع، كان يعني عرس حقيقي. وبلا ما ننساو تاني اللحم الحلو، الله الله كان محطوط، عطاونا ندوقوه. Les dattes fourrées شابين داروهم يعني bien présentés، المسمن الخفاف، و sûr تاني المطلوع المطلوع يا ناس. انا ما حبيتش يعني حقيقة ما حبيتش نخلط بزاف الماكلة وناكل منه ومن هيك، والله ما ذقت. كان الغاشي بزاف مزاحمين على الطواجن، بصح انا كانت لي الفرصة ندوق المقروط، كليت شوية مقروط والبقلاوه الجزائرية، miam تذوب في الفم. كانوا دايرين تاني طابلة تاع الحنة، وكانوا تراز في كل بلاصة كان كاين باش الدراري ياخذوا. نسا كانوا تاني متألقات باللباس والحلي الجزائري، وش من كراكو الفرقاني الجبة قبيلية، ما شاء الله. والله غير توحشنا المناسبات وجات الفرصة وجينا شفنا هنايا، جينا شفنا عاودنا شغل عرس يعني حفلة كبيرة. وشنو malheureusement كانوا دايرين قعدات باش normalement تاكلوا تذوقوا وتقعدوا تجيبي حبيبتك وتقعدي تقصري معاها لتماك. كانوا دايرين des petits salons تما، mais كان كاين بزاف، y avait beaucoup de monde. ما on n'a pas bien profité. صح جابوا un orchestre تاني، جابوا غنى العاصمي، غنى بال les chansons kabyles، mais malheureusement كيما قلت لكم y avait trop de monde، ما تقدريش تقعدي، même tu n'es pas à l'aise، والناس برا يستناو، لازم تخرجي باش تخليهم يدخلوا. mais معليش، جازت، كانت مع شوفة كيما نقولوا حنايا. هذه هي، ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم. نخليكم مع اللقطات، وما بقى لي غنقول لكم بقاو على خير ويا من عاش، مع السلامه.